السلام الله عليكم، اهلا وسهلا، مرحبا بكم في هذا الفيديو. كما كتشوفوا في ال live اللي درت، كنت كنبدل الرملة ديال الفلتر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم في الفيديو جديد في القناة. اذا اليوم غادي نشوفوا واحد المشكل كيكون ديما في الماء. بعض المرات الماء كيبان لك مزيان بحال ما هكا كما كتشوفوا في الصورة، حتى كيولي غادي وكيخضر. شنو هو السبب؟ السبب هو اولا كنخلطوا الدواء، كيبقاش الماء كياخد المنافع من الكلور، ولا كياخد المنافع من ال pH، ولا كياخد المنافع ديالو من anti-algues. دابا كاين اللي كيخلط les produits دقه واحدة. اولا بحال هنايا كاينه الرطوبة شوية، كاينه الرطوبة طالعه. بحال هنا ما كنخدموش حنا بال pH moins، كنخدمو بال plus. plus كيطيح بزاف ال pH هنا، و لو بغينا نطلعو كنطلعو بال pH moins، ال pH plus عفوا. هادشي علاش ما كنخدموش بال pH. هادشي اللي كنحتاجوه هنا. بحال مثلا جيتي لقيتي la piscine خاصو مثلا كلور، دير ليه الكلور ولكن ما ديرش ليه ال pH ديك الساعة، ولا او دير ليه anti-algues. anti-algues يعني ما غاديش يعطي المفعول ديالو ديك الساعة، وحتى pH ما يعطيش المفعول ديالو. يعني شكون غيعطي المفعول ديالو؟ حتى واحد. les produits ثلاثة ما غاديش يعطي المفعول ديالو. نديرو الكلور المرة الاولى واحد يومين ولا شنو هو، ونديرو ال pH. المهم كنديرو produit واحد، مثلا كما قلت الكلور اليوم، دوز واحد اليوم ولا 3 ايام كندير ال pH moins، ومن بعد كندير anti-algues هو الاخر. هادي في حالة الا كان piscine خاصو pH، حيت بعض المرات كنديرو كاين اللي كيدير وراه ما خاصوش ال pH وكيديرو ال pH. اولا عندك testeur، غتيستي الماء شنو خاصو، واش خاصو pH ولا ما خاصوش، واش خاصو الكلور ولا لا. هكا كتكون انت بعدا. المهم درتي ال testeur، درتي اللي عليك. وحاجه اخرى الرملة حتى هي مهمة. كما كتشوفوا هاد la piscine هو اللي بدلت ليه الرملة ديك النهار، وشوف كي ولا كان خضر. الا رجعتو لل live، واحد ال live راه غتلقاو فيه كنبدل ليه الرملة. الرملة حتى هي الا كانت قدامت كدير هاد المشكل هذا ديال الخضوريه، كيبدا الماء بعض المرات شوية كيتضبب، شوية غادي وكيتلون حتى كيولي خضر خضر بحال هاد الشجر هذا. كتولي انت في مشكل. خاصك كيفاش la piscine خاصو يصفى، مول الدار كيصوني، وانت كتشوف شنو هو الحل كي غندير. كتشوف الشهر ديالك غادي تضيع فيه. المهم كتمشي local technique، كتقلب الرملة ديال الفلتر واش مزيانه ولا لا، كتقول لمول الدار صافي كتهنى انت من هاد الصداع. انا بدلت نهار الحد 2 3 ولا la piscine بحال ما هكا. راكم شفتوا الفيديو. وبعد ملي كتبدل الرملة كتاخد Flocelo، ماشي liquide، كاين liquide وكاين بودر وكاين هداك الاخر، داك ال galet كيكون صغيور، داك اللي كيكون داك ال galet الصغيور هو اللي مزيان. كديرو في الشبكة ديال البومبا، كتخليه circulation، خليه الا كنت قريب خليه circulation وريقل سميتو l'horloge في التوقيت ديالو وخليه يدور. الغد اللي غتجي غتلقى داكشي كامل، داك الوسخ اللي كان الفوق وداكشي كامل هبط للأرض بحال ما هكا، كيهبط للأرض لتحت. هاديك الساعة كدير ليه vidange، كتنقي داك الوسخ كامل صافي، وكتزيد ليه شوية الماء يعمر داك حيت ملي كدير vidange ضروري كيخرج الماء، كينقص ال piscine، كتزيد داك الماء اللي نقصتي كترجعو صافي، كتغسل عاوتاني ال filtre à zéro صافي، وكديرو يدور. اذا كما قلت لكم كنديرو داك فلوكيلو غاري، كنديرو في البومبا، كنخليو circulation. المهم واحد المدة راه غيدوب، نغد ليه كنجي نيطوي داكشي ديالي، كنحيد داك الوساخ داكشي، la piscine كيعاود à zéro. يعني هادي كتجي واحد المدة، واحد 6 شهور ولا شنو هو، كتجي هاد سميتو بحال ما كيبان لك la piscine فيه الدواء فيه كلشي، ولكن خضر بحال ساهل. كتجيب داك فلوكيلو كما قلت لك صافي، كتهنى من هاد المشكل هذا. الا كان هادي الا كانت الرملة عيانه كدير هاد فلوكيلو هذا غالي، اما الا كانت مزيانه كدير غير لاخر liquide، فلوكيلو liquide مزيان. و la piscine ديما غيولي يبان لك نقي، ديما ما يكونش فيه داك الخاز وديك الخضوريه وداكشي. وحتى الماء كيبان لك الماء راه صافي، ماشي كيشي la piscine كتشوفهم راه الماء كيبان لك ازرق، ولكن هو راه ما مضبب ما صافي كما كتشوفوا. هذا دابا راه صافي. ها الشليج ديال الارض كيبان لك، ولكن شنو السر فهادشي؟ السر ديالو هو بدلنا الرملة جديدة، درت ليه فلوكيلو غير liquide، فلوكيلو liquide راه زوين، كيصفي تا هو، كيحيد داك الخاز وداكشي، باش عطاني هاد النتيجة هادي. وحتى الخدمة ديالك كتولي ساهله، ماشي كضرب ديك التمام، خاصك تعرف غير كما كنقولوا لها حنا، كتعرف غير التحرميه ديال الخدمة، كلشي غيولي ساهل. كنشوفو الدراري كيتعذبوا دابا، هادي ما كيخضر ليه la piscine ما كيعرفش شنو غيدير. ما دير الحل راه باين، كتمشي للفلتر كتقلب داكشي، كاين الرملة مزيانه راه مزياناش، كتجيب هذا فلوكيلو كما قلت لك، الكلور يكون مزيان صافي، la piscine ديالك غيولي هو هذا كما درت لهذا فلوكيلو، درنا ليه الرملة والكلور، كلور سلعه نقية ماشي ديك ديال الشينوا، داك الكلور ديال الشينوا غير ما كيعطيش. هي البديه ديالو راه كيبين لك la piscine راه مزيان، ولكن مع دوز واحد 15 يوم كيولي يبان لك la piscine مضبب. اذا هذا هو اخر ما كاين في هذا الفيديو، ودمتم في رعاية الله وحفظه، تلقاو شي فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامة.